خلطة سحرية جدا تعالج السعال أو القحة الشديدة، وخصوصا إحنا في فصل الشتاء. خلطة سحرية تعالج السعال أو القحة الشديدة. فنجان القهوة الصغير نترسه زيت زيتون، نخلي فنجان زيت زيتون، ملعقتين صغيرة من الكمون عليه، ملعقة صغيرة من الملح، ملعقتين صغيرة من القرنفل، وملعقة صغيرة من الفاكس، دهن الفاكس اللي نستخدمه مرات للصداع لو شي، وملعقة صغيرة من الفازلين. نخلط هذه المواد كلها خلط جيد ونتركها إلى أن تتماسك وتصير مثل الكريمة. ندهن بيها القدم من تحت، أو نقدر ندهنها من فوق لحد الركبة، يا إما بالليل طبعا هذا الحكي، يا إما تدهنوها من تحت، تدهن القدم من التحت، أو دهنوها كلها لحد الركبة، الرجل، وبالليل وتبقى للصبح تنغسل. طبعا هي راح تصير مثل الكريم، شلون الفازلين بس لونها متغير. هذه المواد اللي ذكرتها اني تنخلط وتتجانس كلها، تنخلط جيدا تتجانس كلها وتنحط بمكان راح تتماسك به، خصوصا احنا بفترة الشتاء والسعال والقحة كلش قوية عندنا وعند اولادنا، وانا وحدة من الناس اللي عندي سعال صار كلش قوي وجاي استخدم هذه الخلطة. هذا الشاهد شفتوا، استخدموها بالمكونات اللي انطيتها اني، باذن الله راح تحسون بفرق مو طبيعي. اني استخدمتها صار يومين السعال اللي عندي كلش خف، فلهذا حبيت انطي الوصفة المتابعين حتى يستفادون منها.